هل شعرت من قبل بقدوم العطسة ولكنها تبقى في أنفك مسببة لك عدم الراحة، أو ربما كنت ترغب في التخلص من العطس قبل إلقاء كلمة أو حضور اجتماع أو تناول وجبة أو قبل الذهاب لموعد؟ يوجد العديد من الطرق المختلفة التي تجبرك على العطس بغض النظر عن أسبابك. طريقة 1 من 3. استخدام حاسة الشم لإثارة العطس. صورة عنوانها Make Yourself Sneeze Step 1. شم بعض التوابل. شم أنواع معينة من التوابل يجعلك تعطس. حاول البحث في خزانة المطبخ عن علبة التوابل مثل الفلفل الأسود المطحون أو الكمون أو الكزبرة أو الفلفل الأحمر المطحون. يمكنك فتح العلبة وشم التوابل أو استخدامهم أثناء الطهي واستنشاقهم من أنفك أثناء إضافتك لهم. افتح قوس مستطيل. 1. طحن التوابل قد يكون سبباً أيضاً في العطس. حاول طحن القليل من حب الفلفل بالهاون والمدقة لتحفيز العطس. صورة عنوانها Make Yourself Sneeze Step 2. شم القليل من مستخلص الفلفلة. يتم استخلاص الفلفلة طبيعياً من الفلفل الحار ويتم استخدامها في كلا من الدواء ورذاذ الفلفل. يمكنك شراء زجاجة من بعض مستخلص الفلفلة أو البحث عن منتج يحتوي عليها بالفعل. تجنب وضع مستخلص الفلفلة بداخل أنفك لأنه سيحرقها. بدلاً من ذلك، اغمس قطعة من القطن في بداية زجاجة مستخلص الفلفلة وامسح القطنة أمام أنفك. استنشق رائحة الفلفلة من أنفك. افتح قوس مستطيل. 2. في حالة عدم امتلاكك لمستخلص الفلفلة، يمكنك فتح فلفل حار مثل جلابينو أو فلفل حريف وغمس قطعة قطن بداخله ثم استنشاق رائحة الفلفل الحار من أنفك. صورة عنوانها Make Yourself Sneeze Step 3. استنشاق المشروب الغازي. يحفز استنشاق المشروبات الغازية أنفك وخاصة الصودا فيها التي تحتاج للعطس. قد يجدي شرب المشروبات الغازية بكل ببساطة، ولكن يمكنك أيضا وضع الكوب تحت أنفك مباشرة واستنشاق الصودا. افتح قوس مستطيل. 3. من المفترض أن يجعلك ذلك تعطس. تأكد من أن المشروب الغازي به صودا بالفعل. في حالة خلو المشروب الغازي من الصودا، قد لا يحتوي على فقاعات كافية لإجبارك على العطس. صورة عنوانها Make Yourself Sneeze Step 4. تناول قطعة من اللبان بالنعناع. يقوم بعض الناس بالعطس من رائحة النعناع. ضع بعض النعناع أو لبان بالنعناع في فمك إذا كنت تمتلك بعضهم. استنشق الرائحة بينما أنت تستمتع باللبان أو النعناع وقد يسبب لك العطس. افتح قوس مستطيل. 4. يمكنك أيضا محاولة استنشاق زجاجة من زيت النعناع العطري إذا كنت تمتلك بعضه. قم بفتح الزجاجة واستنشق رائحة الزيت عبر أنفك. قد يجدي أيضا استنشاق معجون الأسنان بالنعناع. افتح فقط غطاء معجون الأسنان واستنشق الرائحة من أنفك. إعلان. طريقة 2 من 3. إثارة العطس اللا إرادي بالأحاسيس الأخرى. صورة عنوانها Make Yourself Sneeze Step 5. مداعبة أنفك. يمكنك خداع آليات دفاع أنفك وتحفيز العطس عن طريق الإثارة الخفيفة داخل فتحة الأنف. الجزء الداخلي لأنفك حساس للغاية من الإثارة، لذلك يمكنك استخدام منديل لتنظيف شعيرات خياشيمك وقد يسبب ذلك العطس. افتح قوس مستطيل. 5. لف زاوية المنديل إلى نقطة صغيرة. ضع الجزء الملفوف بداخل فتحة أنفك ثم حرك المنديل ولفه. ينبغي أن تشعر بقليل من الدغدغة. على نحو مشابه، استخدم ريشة وهمية لإثارة الجزء السفلي لأنفك. لست بحاجة إلى إدخال الريشة بداخل أنفك لإثارتها. مداعبة الجزء الخارجي لأنفك سيجعلك تعطس. تجنب إدخال أي شيء حتى المنديل لداخل أنفك بعيدا عن الحواف الداخلية لفتحتي الأنف. تجنب استخدام دبوس أو غيره من الأدوات الحادة الصغيرة لتحفيز شعيرات أنفك. صورة عنوانها Make Yourself Sneeze Step 6. محاولة نتف شعر الحاجب. افتح قوس مستطيل. 6.
بعض الناس يعطسون لا إراديا بسبب نتف شعر الحاجب. لمعرفة مدى جدوى ذلك معك أحضري الملقاة وقومي بنتف شعرة من الحاجب. قد يكون ذلك كافيا لإجبارك على العطس. التقطي شعرة الحاجب القريبة من الجذور بمقدمة الملقاة ثم اسحبي الشعرة بسرعة. صورة عنوانها Make Yourself Sneeze Step 7. 3. النظر فجأة نحو ضوء ساطع. يتفاعل نحو ثلثي الناس مع العطس اللائرادي الضوئي. إذا كنت تمتلك هذا الانعكاس، فمن المحتمل أن تعطس عند تطلعك فجأة لضوء ساطع. لمعرفة إذا كنت من بين هؤلاء الأشخاص، أغلق الأنوار واجلس في الظلام لبضع دقائق. بعد الانتظار لبضع دقائق للسماح لعينيك بالتأقلم على الظلام، ابحث عن الضوء وشغله. افتح قوس مستطيل. 7. يمكنك أيضا إغلاق عينيك بإحكام بينما تجلس في ضوء الشمس المباشر. احجز ضوء الشمس بيديك أيضا. أزل يديك بعد مرور دقيقة أو دقيقتين وافتح عينيك. القيام بذلك قد يجعلك تعطس. تجدي هذه الطريقة لأن العصب الثلاثي الذي يتحكم في العطس يوجد بجوار العصب البصري. تحفيز العصب الثلاثي كثيرا قد يجعلك تعطس. تجنب النظر مباشرة لأشعة الشمس لأنه قد يسبب الضرر السريع لعينيك. صورة عنوانها Make Yourself Sneeze Step 8. 4. خذ نفسا عميقا من الهواء البارد. افتح قوس مستطيل. 8. من الطرق الأخرى الجيدة لتحفيز العطس اللائرادي هو أخذ نفس عميق من الهواء البارد. على سبيل المثال، إذا كنت تجلس بالداخل والجو بالخارج أبرد، حاول الخروج واستنشاق الهواء البارد فجأة. في حالة كان الجو بالخارج ليس باردا بما فيه الكفاية، حاول فتح الفريزر وإمالة رأسك في الهواء البارد لبضعة ثوان. طريقة أخرى للقيام بذلك هي أخذ حمام ساخن ثم إخراج رأسك بسرعة من الحمام وأخذ نفس عميق من الهواء البارد. إعلان. طريقة 3 من 3. 8. من الطرق الأخرى 1. حاول فرك أنفك إذا كنت تشعر بحكة بها. إذا كنت تشعر بحكة أو وخز في أنفك أو المنطقة المحيطة بها، قد يكون ذلك سبب شعورك بالرغبة في العطس. افتح قوس مستطيل. 9. حاول فرك أنفك بلطف بالجزء الخلفي ليدك. قد يحد ذلك أو يخصك من الشعور بالرغبة في العطس. اضغط بلسانك على أسنانك بحيث تشوش عقلك وبالتالي تتجنب العطس. في حالة كانت الحكة شديدة أو استمرارها لفترة، تحدث مع طبيبك على الفور، فقد تعاني من حساسية من شيء ما. صورة عنوانها Make Yourself Sneeze Step 10. 2. الابتعاد عن مسببات الحساسية والمهيجات. قد يسبب لك التعرض لمسببات الحساسية والمهيجات مثل الغبار والمواد الكيميائية والدخان الشعور بالرغبة في العطس. افتح قوس مستطيل. 10. في حالة كانت الحكة شديدة أو بيئة مليئة بمسببات الحساسية أو المهيجات، يجب عليك إزالة تلك المواد أو الحد منها. لا تسمح للناس بالتدخين في منزلك. اطلب منهم أن يدخنوا بالخارج وحاول أن تحافظ على مسافة بينك وبين الأشخاص المدخنين. استخدم المواد الكيميائية مثل مواد التنظيف في مناطق جيدة التهوية. افتح النافذة وشغل المروحة عند الحاجة لاستخدام مواد كيميائية تسبب لك الشعور بالرغبة في العطس. صورة عنوانها Make Yourself Sneeze Step 11. 3. النفو أو استخدام مزيل الاحتقان. قد يسبب انسداد الممر الأنفي لك أيضا الشعور بالرغبة في العطس. افتح قوس مستطيل. 11. في حالة كانت أنفك ممتلئة بالمخاط، حاول النفاء أو استخدام مزيل الاحتقان. قد يساعدك ذلك في تخفيف رغبتك في العطس. صورة عنوانها Make Yourself Sneeze Step 12. 4. اللجوء للعلاج في حالات نزلات البرد الحادة. يكون العطس أمرا شائعا في حالة معاناتك من نزلة البرد. عالج أعراض البرد عن طريق تناول أدوية البرد أو عن طريق النف باستمرار أو عن طريق استخدام قطرات السعال لتهدئة الممرات الأنفية.
اتصل بالطبيب في حالة تعرضك لنزلة البرد الحاد وعدم تحسنك بأدوية البرد الأساسية. قد تحتاج إلى وصفة طبية للمساعدة في تخفيف أعراض البرد والمساعدة في تعافيك. يمكنك أيضا التحدث إلى الطبيب حول اختبار الحساسية إذا كنت تعتقد أن شعورك المستمر بالرغبة في العطس. بسبب ذلك، قد يصف لك الطبيب وصفة طبية أو دواء لا يحتاج إلى وصفة طبية والذي من شأنه مساعدتك. إعلان. أفكار مفيدة. حاول امتلاك منديل في يدك باستمرار للعطس فيه. لتهدئة